بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. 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 ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. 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 قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات. أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات. ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات. ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات. ائتوني بكتاب من قبل هذا. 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 من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. من قبل هذا أو أثرات من علم إن كنتم صادقين. أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.